منين كنمرض وكتديني الوالدة عند الطبيب. الوالدة. مالو السي الطبيب؟ اش حدو؟ ها طيبة لي المعدة، قلتها لي، قلت ليه الويفي هو اللي خارج على هو داك التليفون، والتليفون هو كيفاش السي الطبيب اش قرب المعدة للتليفون؟ كيفاش اش قرب المعدة للتليفون؟ بالحق ها ها ها, ها. قدامكم ها ها. والله داك الويفي لا بقى عندي، والله حتى نمشي للدار ونشد الكسلو كنشدهم نشهم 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 ونلوحهم. ويلي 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 على فقصتي يا عباد الله. صراحة هذه راه كاينه موالين الدار ولا الوالدة ولا الوالد، اما كيرجعوها التليفون ولا كيرجعوها للقرايه. سير جيب واحد الحاجة لا ما لقيتهاش هي القراية يا ود. تليفون دالك عقلك. وتحية للامهات والاباء من هذا المنبر هذا، واللي عزيز عليه يمه ولا باباه ضروري خلي لهم شي message في les commentaires او لا يطاقين في هذا ال reel هذا. تهلاو.